السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا الفيديو سوف نتحدث عن مشروب يعالج ضيق التنفس. تعتبر أوراق الجوافة من أشهر المشروبات التي تعالج ضيق التنفس، حيث أن أوراق الجوافة تحتوي على فيتامين سي المهم لتعقيم الجهاز التنفسي وحماية الجهاز التنفسي والرئتين من الالتهابات. نقوم بنقع أوراق الجوافة ثم نقوم بغليها ثم تصفى وتشرب كوب بعد الوجبات. أتمنى لكم دوام الصحة والعافية.